صباح النور، صباح الورد. اليوم مش vlog عادي، اليوم حدث من التاريخ. اليوم أول نهار باش ناخذ فيه مشروع التخرج متاعي. مانيش خايفة على فكرة، الجملة no gramme خايفة، باش نموت بالرعب. صباح القيلة، صباح الشيلي، صباح الصيف، أكيد مانيش ماشية نعوم، ماشية باش نتخرج. I'm so excited، فرحانة على الآخر. ما تنساش تعمل like، subscribe، وتبداو معايا في الأجواء. حاضرين؟ قد لمعت عيناه بالعزم انتفضت شمناه. أنا مش حاضرة. لهوي يا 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 ده ايه ده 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 يا لهوي يا يا يا. يقعد لي حيط مربع هاك بطبيعته معاه قوس لهنا، والاخر معاه طرف الحيط الاخر. ومن هنا تبدا رحلة البحث في 40 سخانة. نلوج على ورقة اسمها A2 aquarelle، ما فماش، درت الدنيا الكل. انا مازال عندي توا بلاصة أخرى باش نمشي لها، شاكة فيها، إن شاء الله يا ربي تطلع فيها، sinon باش نقعد هكاك مطيشة. وبس والله. Family we did it. Guys، وصلتني طلبيتي على خاطر ما كانش عندي الوقت اني باش نمشي للسوق نتسوق ونشوف الحاجات اللي عجبوني، ف طلبت من انترنت. كنت خايفة شوي، ضحيت بالتخرج متاعي، ولكن جات كيف ما نحب واحسن. مانيش باش نوريكم اللون، باش تشوفوه يعني يوم التخرج وبس. I'm so happy على خاطر جاتني كيف ما نحبها واكثر وبس. هاي خليني نمشي نكمل نقرا، خاطر القرايه اهم اصلا من نعمل فيه هذا الكل. رب عيالك رب عيالك رب عيالك، الله لا يسيئك، اسكتي. غصرت الكلاب انا والبنات، كملنا اليوم phase d'encadrement. يا صياد يا ظالم ما تنسى. قالوا لنا توا جيبوا الكتاب، والكتاب يقعد 24 ساعة، 24 ساعة باش يخرج، واحنا توا مازال في يدنا 8 سوايع باش نمدوا الكتاب. غير ما نعطيوش الكتاب ما نتقيدوش في الوزارة اصلا، احنا باش نتخرجوا. So حصيلو حماس. خرجنا الكتاب enfin بعد 8 سوايع ولا اقل. لقينا شكون بالحق، استعانة بصديق، والحمد لله خرجنا. والله باش نبكي من ال stress. يلا توا باش نمشيو لل fac باش نجمو نقدموهم للوزارة. 3 days later. Hello، مازال 48 ساعة مانيش راقدين، تشوفوا في العين منفوخة، حالتنا تشكي ربي. مازلت لنا 48 ساعة وجينا لل tirage باش نخرجوا اوراقنا ونرتاحوا. I'm so excited باش نشوف الخدمة كيفاش باش تطلع على format كبير. وصلت لل fac بتاعي باش نتخرج بعد نص ساعة. قلت لكم على اساس اللي انا وحدي، مانيش وحدي، معايا ال famille كل والاصحاب. Thank you guys الكل اللي جيتوا. ما شاء الله عندي الحق في زوز جاوا 10 باش نتخرج ونرجع لكم ومونتاج. هاي Best times you're my anomaly. And I'd choose you in 100 lifetimes. I'd choose you in 100 worlds. I'd find you, and I'd say I do for the rest of my life. With all that I have, I do. And يا ريت الوضع هذا، like و subscribe guys، like و subscribe. ما نشربوش على الاخر، يعطيكم الصحه. نجحنا ورانا، نجحنا ورانا. عبير، اشراف، زين. Les membres du jury ont validé votre travail avec la mention excellent. Every breath you take, I choose you. يعطيكم الصحة. الحمد لله. هايك فلوسك يا لازم. الحمد لله، تعطيكم الحمد لله. والله في اليوتيوب تعالوا. ماماتي يا روحي، بلاصتك كبيرة على الآخر. الحمد لله نجحت excellent، الحمد لله. إن شاء الله يا ربي تكون حاضرة معايا في النجاحات الأخرى. بلاصتك كبيرة برشا ماما، I love you. He'd choose us in 100 worlds. He'd find us, and we'd say ويكم حبيبي صحابي، بعد ما تخرجت توا وليت هكا فايقه. اش رايكم في صاحبتكم؟ اش رايكم في صاحبتكم بعد ما نجحت excellent؟ انا مش بني ادم، انا مهندس يا guys. السلام عليكم. السلام عليكم. خالاتي كلهم التالي حاسيل وجاي الكل باش يطردونا من ال fac carrément. ومن مازلت نحب عندنا مهندسة جونا به. قالت لي بيتي راه بيتك بالذات، ما فهمت مش بيت. جو كبير. فيو cadeau ظاهر مستقبلي. المهم تعملوا like، subscribe، وقولوا لي رايكم، و thank you for your support. فرحانه على الاخر، تو تخرجت، تو باش نرقد مرتاحه، ما عادش تشوفوني بالقويل. I love you so much. شو نقولوا guys؟ guys شو نقولوا؟